كبير. زين، راح اسالك عن مجموعة اسماء، انطيني عليهم كلمة كلمه. ملايين. ملايين، انا اقول لك فنانة كانت يعني ما ادري حسب ما انه غجريه واي، بس احترمت. هي قالت انه هي مو غجريه. ما اجوز، انا الحقيقة هاي الحقيقة ما اعرفها لانه البنت، بس اقول لك اياها احترمت فنها. تعبت، صارت يعني راقصه استعراضيه. من ايقونات الرقص بالعراق هي ملايين. من نحكي عن الايقونات شنو رايك؟ يعني ما اقدر اعطيك رايي، مو هي البنت اتجهت لغير مجال. وهو؟ تعرف يعني انه اشتغلت اعتقد تمثيل، لا بالعكس. نعم. بس هي مجتهدة، عرفت شو توظف يعني عملها ورقصها، وكنا لها احترام، يعني فنانة احترمت فنها. زين، غالية.